السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو واحد ليكزام د فان دو مودول ديال ليسبيت ديال ليستي ديال الخنيفرة كونديكتور. كيف ما كتشوفو عطاوهم واحد لابو تخلي فيها دو زابوي سامبل، عطاوهم دو شارج ريبارتي. لا شارج ريبارتي اللي هي كيو ان كتساوي 14 كيلو نيوتن على المتر اللي مطبقة على واحد المسافة ديال 1 متر، وعطاوهم لا شارج الثانية اللي هي هادي اللي اف كتساوي 16 لا اللي هي كيو دو كتساوي 20 كيلو نيوتن اللي مطبقة على واحد المسافة ديال 5 متر. فكيف ما كتشوفوا هاد لي شارج ريبارتي خصنا نحولوهم لواحد لا شارج اللي غادي تكون ايكيفالون. شنو كنقصدو بواحد لا شارج اللي كي ايكيفالون؟ يعني كيو ان شنو غادي تساوي؟ كيو ان مضروبة في ال، يعني عندك كيو ان كتساوي شحال؟ 14 الكيلو نيوتن المتر مضروبة في 1 متر اللي هي المسافة. شنو غادي تساوي؟ غتساوي هاد المتر غادي يمشي مع هاد المتر، غادي تساوي 14 كيلو نيوتن. مزيان، وغادي ندوزو لهاد كيو دو، نديرو كيو دو ايكيفالون. شنو كتساوي كيو دو مضروبة في ال؟ يعني عندك 20 كيلو نيوتن على المتر. نتا هنا شحال عندك من متر؟ عندك 5 متر، يعني شنو خصك دير؟ 20 كا ان المتر مضروبة في 5 متر. هاد المتر غادي يمشي مع هذا، وعندك 5 في 20 كتعطيك 100. مزيان، دابا شنو غادي نديرو؟ دابا غادي نديرو الشيما ميكانيك. مزيان، شنو عندنا في الشيما ميكانيك؟ عندنا دو زابوي سامبل، عندك ا مع بي، غادي يعطيو واحد لا رياكسيون اللي هي ار ا، وغادي يعطيو واحد لا رياكسيون اللي هي ار بي. مزيان، عندنا هاد لي شارج ريبارتي اللي هنايا ديال كيو ان اللي مطبقين على واحد المسافة ديال متر. وباش كنعرفو لو سونتر غرافيتي ديال المستطيل كنديرو ال على جوج، يعني متر الا قسمتيه على جوج كيعطيك شحال؟ كيعطيك 0.5. مزيان، يعني هنا غادي نديرو 0.5 وغادي نديرو هاد كي ايكيفالون اللي حسبناه في الاول اللي فيه 14 كيلو نيوتن، غادي نديروه هنا. شنو عندك هاد اف هادي، عندك اف واحد لا شارج اللي كونسونطري اللي مطبقه على واحد المسافه ديال 3 متر. مزيان، عندك هنايا اف اوكي، وعندك هاد كيو دو اللي هي دي شارج ريبارتي مطبقه على واحد المسافه ديال 5 متر، وإلا قسمتيها على جوج كتعطيك 2.5 يعني غادي تحسب 2.5 على جي وغادي دير كيو دو. مزيان، يعني شحال غادي تبقى لك هنايا؟ غادي تبقى لك هنايا 0.5 متر، وغادي تبقى لك عاوتاني من اف عندك فيها جوج، غادي تبقى لك فيها 2.5. اذا هذه هي الشيما ميكانيك اللي عندنا. فنعاودو نتاكدو، عندك 3 مع 2 هي 6، واخا عندك 2 ونص هادي بجوج ونص هادي بجوج صافي هي 3، غتعطيك 3 هكا 3 هكا، ما عندناش مشكل. دابا شنو هو السؤال؟ قالك السؤال كالكولي لي رياكسيون دي زابوي، يعني خصنا نقلبو على ار ا مع ار بي. يعني هاد ار ا هادي مع ار بي قالك خصنا نلقاوهم. فاحنا شنو كنديرو؟ هادشي اللي لقينا في الشيما ميكانيك خصنا نسقطوه على المحور او ايكغيك ونسقطوه على المحور او اكس. بالنسبه للمحور او اكس ما عندناش، علاش؟ حيت ما عندنا حتى شي فورس اللي غاديه اوريزونطال. اما بالنسبه للمحور او ايكغيك الا كانت شي فورس غاديه للفوق كتكون موجبه، كانت شي فورس غاديه لتحت كتكون سالبه. هادشي اللي عندنا هنايا في الدرس. مزيان، يعني شنو غادي ندير؟ عندك لا سون بروجيكسيون دو اف بارابور او اكس كتساوي 0، عندك لا سون بروجيكسيون دو اف بارابور او y كتساوي 0، عندك لا سون دو مومون دو اف
بارابور ان بوان اما ا اما بي خصها كتساوي زيرو. اوكي، بالنسبه لهادشي شنو كيكافئ؟ يكافئ هادي كيف ما قلنا قبيلة ما عندناش فيها شي فورس اللي غادي تكون اوريزونطال اذا نديك تعاود لا سونط بروجيكسيون دو اف بارابور او اكس كتساوي زيرو. اما بالنسبه لهادي الا سقطنا على المحور او ايكغيك شنو عندنا ار ا طالعه للفوق اذا تكون موجبه، عندك ناقص كيو ان نازله ناقص، عندك اف سالب، عندك هادي سالب، عندك ار بي موجبه، يعني ناقص كيو ناقص اف ناقص هادي كيو ان وهادي كيو دو، عندك زائد ار بي. هادشي كله كيساوي زيرو. بقات لنا لا سونط مومون دي فورس بارابور فاش نقول المومون فهو العزم، والعزم هو واحد القوه مطبقه على واحد المسافه. يعني حنا شنو عندنا؟ حنا قلنا بارابور لو بوين ا، لو بوين ا هو هذا، فشنو هي المسافه ما بين ار ا و لو بوين ا؟ بحال دابا انا الا درت على راسي المسافه كتبقى هي زيرو، يعني ار ا مضروبه في الزيرو. مزيان، عندك هاد كيو المسافه شحال هي 0.5، يعني 0.5 مضروبه في كيو ان، ولكن كتبقى الاشاره واش موجبه ولا سالبه. فاذا كان نقولوا هذا هو ا، الا كانت غاديه مع عقارب الساعه بلس، كانت غاديه عكس عقارب الساعه موان. يعني هنايا بارابور لو بوين ا هاد كيو كي دايره غاديه مع عقارب الساعه اذا غادي تكون موجبه. مزيان، شنو اخر عندنا؟ عندك هاد اف هادي حتى هي غادي تكون موجبه. شحال هي المسافه؟ المسافه هي 3، يعني عندك زائد 3 اف. شنو عندك اخر؟ عندك هاد كيو حتى هي غاديه مع عقارب الساعه غادي تكون موجبه، يعني عندك زائد هادي 3 هي 3 11 كيو. مزيان، عندك ار بي كي غاديه عكس عقارب الساعه اذا غادي تكون سالبه، عندك ناقص. وشحال المسافه؟ المسافه هي 6 ار بي. هادشي كيساوي زيرو. واخا دابا حنا شنو كنقلبو؟ حنا في السؤال اللي عطاونا قالك خصنا نقلبو على ار ا مع ار بي. عندك ار ا، عندك هنا ار بي. مزيان، شنو غادي نجيو لهادي؟ عندك لا سون برو كيساوي زيرو. بالنسبه لهاد ار ا مع ار بي نخليوهم، عندك ار ا زائد ار بي شنو كيساوي؟ وهاد ناقص كيو ان ناقص كيو دو غنردوهم للجهه الاخرى، شنو غادي يعطيو؟ غادي يعطيو كيو ان زائد كيو دو. وهادو راه فايتش ديجا حسبناهم، هي 100 مع 14 شنو كتعطي 114. بالنسبه بقات لينا ار بي، فعندك هنا ناقص 6 ار بي، فهاد ار بي الا رديتها الجهه الاخرى تولي موجبه ومضروبه في 6، وديك 6 خصها ترجع للبسط، يعني هادشي مقسوم على 6. شنو كيبقى لك هنا؟ كتعطيك 0.5 مضروبه في كيو ان، كيو ان هي 14، يعني 14 واحد على 2 7. شنو عندك اخر؟ عندك 3 في اف، اف هي 16، 3 في 6 هي غتعطيك 48، وعندك 3 اونص مضروبه في كي، و كي كتساوي 100 هي شحال؟ هي 350. مزيان، يعني شنو غتعطيك 7 زائد 48 زائد 350 مقسومه على 6 كتعطيك 67.5. دابا عندك ار ا زائد ار بي كتساوي 130، وعندك ار بي كتساوي 67.5. اذا ار ا شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي 130 ناقص 67.5 كتعطيك 62.5. اوكي، دابا خدمنا ار ا مع ار بي، دابا غادي ندوزو لي زيفور طرونشون مع المومون في لي شيسون اللي طلبوهم منا في السؤال الثاني مع السؤال الثالث. طرونشون مع المومون في لي شيسون. بالنسبه لي زيفور طرونشون اللي هما تي اكس المومون في لي شيسون اللي هما ام دو اف دو اكس، وعندنا هنا لا زون. فبالنسبه لهاد المجالات خصنا نعرفوهم. فاول مجال غنختاروه هو من 0 حتى ل1، ونختارو من 1 حتى ل3، وغادي نختارو من 3 حتى ل6، يعني الاول من 0 حتى ل1. اوكي،
دابا حنا فاش كنبغيو ندوزو ديك لا سيكسيون خصنا نقطعو قبل من واحد، يعني لا سيكسيون غادي دوز هنا، وهاد المسافه هادي كلها غادي نسميوها اكس. اوكي، فشنو هما لي فورس اللي عندنا فيرتيكال بالنسبه لتي اكس؟ فبالنسبه لتي اكس شنو عندنا ار ا اللي طالعه للفوق غادي تكون موجبه، وعندنا كيو دي اكس. كيو دي اكس قبيله قلنا بلي هادي هي كيو ايكيفالون اللي شنو عطات كيو مضروبه في ال، مزيان. ولكن دابا حنا ما عندناش هاد ال هادي، عندنا واحد المسافه اللي هي اكس، اذا هادي كيو مضروبه في اكس، يعني هنا شنو غادي نديرو؟ هادي بدلاله المتغير اكس، يعني ناقص كيو دو اكس. عندك ار ا، شحال لقينا في ار ا؟ فيها 62.5 ناقص كيو دو اكس، و كيو دو اكس شنو كتساوي كيو ان مضروبه في اكس، يعني 62.5 كيو ان شنو كتساوي في 14 لاكس. مزيان، دابا شنو بقى لينا؟ غادي نعوضو بهاد النقط اللي عندنا هنايا. عندك تي زيرو، تي زيرو الا ضربتي 14 في الزيرو غادي تعطيك زيرو، غادي تبقى 62.5. وعندك عاوتاني تي ديال واحد. بالنسبه لتي ديال واحد عندك 62.5 ناقص 14 مضروبه في واحد، 62.5 ناقص 14 كتعطيك 48.5. مزيان، هادشي بما يخص لي زيفور طونشون. بالنسبه للمومون فليشيسون، المومون فليشيسون هو العزم، والعزم هو واحد المسافه اللي مضروبه في واحد النقطه، واحد القوه اللي مضروبه في واحد المسافه. حنا شنو كنديرو هنايا؟ خصنا نعرفو الا كانت هاد ار هادي، خصنا نقولو بلي هاد المسافه هادي كلها هي اكس، اذا عندك ار ا كقوه مضروبه في اكس. مزيان، بالنسبه للاشاره موجبه، علاش؟ حيت ار طالعه للفوق وهي غاديه مع عقارب الساعه. بالنسبه لهاد المرجع اللي هو هنايا، اللي هو هاد لا سيكسيون دي اللي دوزنا، شو غاديه مع عقارب الساعه تكون موجبه. عندك هاد كيو دو اكس هادي اللي كاينه هنايا في هاد لابارتي هادي، كي غادي عكس عقارب الساعه، غادي تكون سالبه ناقص كيو دو اكس مضروبه في المسافه. فالمسافه حنا عندنا هنا دي شارج ريبارتي، يعني شنو خصنا نديرو لهادي؟ خصنا ناخدوها من لو سونتر غرافيتي ديالها، و لو سونتر غرافيتي كيف ما كنعرفو هو ال على جوج فاش تيكون عندك في المستطيل. حنا هنا ما عندناش ال، عندنا اكس، اذا شنو غادي يكون عندك اكس على جوج، يعني هاد كيو دو اكس شنو غادي نضربوها في اكس على جوج، يعني شنو كتعطيك ار ا هي 62.5 مضروبه في اكس، وهذه هي كيو ان مضروبه في اكس على جوج، يعني عندك 62.5 اكس ناقص كيو ان اللي هي 14 مضروبه في اكس على جوج، شنو غادي تساوي؟ غتساوي 62.5 اكس ناقص 14 مقسوم على جوج هي 7، و اكس في اكس هي اكس واستثناء. دابا شنو غادي نعوضو بالتي ديال الزيرو ونعوضو بالتي ديال الواحد، ونشوفو كل وحده شنو غادي تساوي فيهم. الا عوضتي بالزيرو هنا وهنا شنو غادي تعطيك النتيجه زيرو، ولا عوضتي بالواحد شنو غادي تعطيك؟ غتعطيك 62.5 ناقص 7 غتعطيك 55.5. فكعلاقه ما بين المومون فليشيسون لي زيفور طرونشون، الا شدينا هاد القاعده هادي ديال المومون فليشيسون درنا ليه الاشتقاق غادي تعطينا هادي ديال لي زيفور طرونشون، وهادي ديال لي زيفور طرونشون الا درنا لها الداله الاصليه ديالها غادي تعطينا المومون فليشيسون. اوكي، دابا سالينا هاد المجال الاول، شنو بقى لينا؟ خصنا ندوزو للمجال الثاني اللي هو من جوج، اللي هو من واحد حتى لثلاثة، يعني غادي نغيرو هنا المجال.
يعني شنو هو المجال الجديد اللي عندنا؟ بالنسبة للمجال الجديد اللي عندنا هنا عندك من 1 حتى ل3 واخا، يعني هاد لا سيكسيون غادي تبدل وغادي تدوز لنا هنايا. اذا هذا هو اكس. شنو كندوزو؟ اذا هذا هو اكس. اذا عندنا هاد لابارتي هادي كلها وهاد لا شارج بارتي اللي عندنا هنايا. فهنا شنو عندنا؟ عندك ار ا في لي زيفور طونشون، عندك ار ا وعندك هاد كيو. دابا عندك هنا كيو راه كامله، اذا غادي ناخدو هاديك كيو الاولى اللي حسبنا لي كيو صغيره في ال. ولكن عندنا المشكل هنايا. فهنايا عندنا هاد المسافه هادي من هنا حتى لهنا مجهوله. يعني شنو غادي نديرو؟ عندنا من هنا حتى لهنا هو اكس، وعندنا من هنا حتى لهنا هو واحد. الا درنا اكس ناقص واحد غادي نلقاو هاد المسافه. مزيان. اذا غادي كي بارابور اكس. اذا عندك ار ا، لا بلاش، قلنا هذه هي كيو ان ناقص هذه كلها اللي هي كيو دو اكس. مزيان. اذا عندك ار ا شحال عندنا فيها؟ عندك ار ا فيها 62.5. عندك هذيك كيو ان شحال فيها 14 ناقص كيو دو في اكس. كيو دو شحال فيها 20. يعني هاد كيو دو اكس شنو غادي يساوي؟ غادي يساوي كيو دو مضروبة في اكس ناقص واحد. اكس ناقص واحد هي هاد المسافة هادي، و كيو دو هي ديك لا شارج اللي غادي تكون هنايا نازلة. يعني كيو دو شحال عندها فيها 20 عامل اكس ناقص واحد. مزيان. دابا شنو غادي بقى لينا نعوضو؟ عندك تي ديال واحد هنا تي ديال 3. اذا هادو غادي نحاول نقلهم. بالنسبة لتي ديال واحد فيها 48.5، وبالنسبة لتي ديال 3 فيها 8 ونص. نتمناو منكونوش غالطين في الحساب. اوكي. بالنسبة للمومون في لي شيستون عندك ام دو اف دو اكس شنو غيساوي؟ عندك ار ا مضروبة في اكس موجبة. علاش؟ حيت غادية مع قارب الساعة بارابور هاد لا سيكسيون. عندك شنو اخر؟ عندك هاد كيو ان. دابا عندك هنا دي شارج ريبارتي كيو ان كيو ايكيفالون لي كامله. اذا المسافه اللي ناخدو من لو سونتر غرافيتي حتى لا سيكسيون. اوكي. هذا هو لو سونتر غرافيتي ديال هادي. اذا باش نعرفوا هاد المسافه هادي كلها، عندك هادي حتى لهنا هي اكس، وعندك من هنا حتى لهنا 0.5. اذا غادي نديرو ناقص كيو ان عامل اكس ناقص 0.5 باش نلقاو هاد المسافه هادي اللي بغينا. اوكي مزيان. شنو بقى اخر؟ بقى لنا هاد كي دو اكس. عندك كي دو اكس مضروبه في المسافه. فاحنا في المسافه شنو بغينا قبيلاش؟ الا بغينا المسافه من هنا حتى لهنا ديال هاد لي شارج ريبارتي خصنا نشوفو لو سونتر غرافيتي. لو سونتر غرافيتي اللي جاي هنا. اذا خصنا هاد المسافه هادي نلقاوها. وهاد المسافه هادي شنو كتساوي؟ قبيله شنو قلنا؟ عندك من هنا حتى لهنا اكس، غادي تنقص منو هادي غتعطيك واحد، غتعطيك اكس ناقص واحد. اذا هاديك اكس ناقص واحد خصك تقسمها على جوج، يعني عامل اكس ناقص واحد مقسومة على جوج. اوكي. بالنسبة ل ار ا شحال فيها؟ عندك فيها 62.5 مضروبة في اكس ناقص كيو ان فيها 14 عامل اكس ناقص 0.5. وعندك هاد كيو دو اكس شنو كتساوي؟ ناقص 20 عامل اكس ناقص واحد عامل اكس ناقص واحد على جوج. اوكي. بالنسبة لهاد جوج مع 20 غادي يمشيو، غادي تولي عندك هنا 10. وهادي في هادي غادي تعطيك الأس سي 2. اكس ناقص واحد في اكس ناقص واحد تعطيك أس سي 2. دابا غادي نحسبو. عندك تي ديال واحد وعندك تي ديال 3.
بالنسبة لتي واحد فيها 48 ونص، وبالنسبة لتي ديال 3 فيها 132 ونص. داكشي هو داك. اوكي مزيان. دابا غادي ندوزو لا سيكسيون الاخيره. وهاد لا سيكسيون الاخيره شنو هي؟ غادي ناخدو عاوتاني دابا من 3 حتى حتى 6. لا سيكسيون التالية هي هادي، يعني لا سيكسيون خصها دوز قبل من 6، يعني هادي كلها هي اكس. خصنا نشوفو هاد لي شارج هادو كلهم اللي عندنا هنايا، خصنا نشوفوهم مزيان. بالنسبة لتي اكس شنو عندنا؟ عندك ار ا، عندك ناقص كي، هادي نازلة، وعندك هاد اف هادي ناقص اف، وعندك هاد كي دو ناقص كي دو اكس. هاد لي شارج ريبارتي اللي عندك هنايا حتى لهنا هي كي دو اكس. اوكي بالنسبة لار عندك 62.5 ناقص 14 ناقص اف شحال فيها 16 ناقص كي دو اكس ناقص 20 عامل اكس ناقص 1. قلنا هادي كلها اكس، خصنا نقصو من هاد لابارتي اللي هي واحد هي هادي، و20 هي كي دو. اوكي دابا غادي نشوفو غير صافي، غادي نشوفو تي 3 شحال كتعطي و تي 6 شحال كتعطي. بالنسبة لتي 3 لقينا فيها ناقص 7 ونص، و بالنسبة لتي 6 ناقص 57.5. اوكي بالنسبة لام دو اف دو اكس شنو عندك؟ فعندك ار ا مضروبة في اكس حيت غادية مع عقارب الساعة موجبة، ناقص كيو ان هادي غادي عكس عقارب الساعة بارابور هاد لا سيكسيون هادي هي ناقص كيو ان عامل اكس ناقص 0.5 كمسافة، يعني خصك تاخد من هنا حتى لهنا، هادي كلها هي اكس. كنقسم هاد لابارتي هادي اللي هي 0.5 حيت هادي خصك تاخدهم لو سونتر غرافيتي، وبقات لينا اف. اف هنا شوف فين جات، شحال المسافة من هنا حتى لهنا 3، إذا غادي دير ناقص اف عامل اكس ناقص 3. هادي كلها هي اكس ياك، خصك نقسم هاد المسافة هادي باش تلقى غير هادي حتى لا سيكسيون، يعني اكس كلها تنقسم من هاد لابارتي اللي جوج واحد هي 3. مزيان. شنو بقات لينا؟ وبقات لينا ناقص كي دو اكس ناقص كي دو اكس مضروبة فاش اكس ناقص واحد على جوج كمسافة، يعني عندك المسافة اكس ناقص واحد هي هادي، ها اكس كلها نقصنا منها واحد، ولكن خصنا نعرفو لو سونتر غرافيتي ديال من هنا حتى لهنا ديال هاد لي شارج ريبارتي، يعني خصك دير اكس ناقص واحد مقسومة على جوج، هي هادي اللي درنا هنايا شي فايدة. اوكي دابا شنو بقى؟ دابا هاد نعاودو، عندك 62.5 اكس ناقص كيو ان 14 عامل اكس ناقص 0.5. عندك اف فيها 16 ناقص 16 عامل اكس ناقص 3 ناقص هاد كيو دو اكس. شنو كتساوي كيو دو اكس؟ كيو دو صغيرة عامل، يعني و كيو دو كتساوي 20 هي 20 عامل اكس ناقص واحد عامل اكس ناقص واحد على جوج. كيف ما قلنا هاد الجوج غادي تمشي مع 20 و اكس ناقص واحد ناقص اكس ناقص واحد غادي تعطيك والستين. اوكي دابا غادي نشوفو شحال غادي تعطي تي 3 ونشوفو شحال غادي تعطي تي 6. بالنسبة لتي 3 عطات 132 اونص، وبالنسبة لتي 6 عطاتنا 0. فكقاعدة في المومون في لي شيستون مع لي زيفور ترونشون كيفما تنقولو ديما هادي كلها هادي الا درنا لها الاشتقاق غادي تعطينا هادي، وهادي الا درنا لها الدالة الاصلية تعطينا هادي. كذلك حتى هنايا هادي كلها الا درنا لها الاشتقاق غادي تعطينا هادي، وهادي الا درنا لها الدالة الاصلية غادي تعطينا هادي. وفي المومون في لي شيستون خصك تعرف بلي هداك لو بوان الاخير
بحال دابا هنا حسبنا ديال 3 شنو لقينا 132 اونص ياك. حتى هنايا فاش عاوتاني كنحسبو في لو بوين اودي في المجال من 3 حتى ل 6 شحال لقينا في 3 132 اونص. فاش كنا كنحسبو في الواحد شحال لقينا 48.5 لقينا 48.5 فراه حتى قبل في هذاك المجال لقينا في واحد في 48.5. وكقاعده اخرى ديما في المونوفليشيستون في التالي خصك تلقى زيرو. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك